Salut, j'espère que vous allez bien. حبيت اليوم معكم partager la recette تاع les quiches. Bon, واش نحتاجو؟ Dans un bol نديرو زوج كيسان فرينة، مغرفة صغيرة خميرة الخبز، مغرفة صغيرة سكر، زوج مغارف زيت، نزيدو الملح وهذيك bon هذيك الزيت نبسوها très très bien بيدينا ونطموها بالحليب. Voilà la texture تاع la pâte كيفاش تكون دايره. ومن بعد نخلوها ترتاح la pâte، ومن بعد نفتحوها في papier cuisson، نخلوها ترتاح ونحطوها papier cuisson هكذا تشد روحها très très bien. تانيت pour la farce، كل واحد واش حاب يدير. Bon، انا ما صورتلكمش la farce parce que كل وحده ومقدورها. انا واش درت؟ درت شويه viande hachée، poulet، fromage وبصل باينه قليتو très très bien مع شويه فلفل كحل، شويه زيت، شويه ملح، شويه قرفه. Voilà، درت لهم حبه بيض ودرتها comme farce، وديروا واش حبيتو لداخل. Sinon من الفوق درت لها هكذا شبحتها بودر الشيا et voilà le look final، وجات بزاف بنينه. جربوها وما تندموش، والله غير جات تذوب في الفم vraiment. Bye bye.